السلام عليكم ومرحبا بكم معي اليوم فيديو جديد. معكم سهام راشدي صاحبة محل حجابي، ومحل حجابي هو محل متخصص لبيع الملابس التركية الراقية. بالنسبة للتوقيت الحالي ديال رمضان فهو من 10:30 ديال الصباح حتى 6 ديال العشية، ومن 8 ديال الليل حتى 11 ديال الليل. بالنسبة لعنوان المحل فهو الصخيرات تجزئة بوخلفة رقم 90 حدا جامع التدلاوي. اللي بغى يجي مرحبا به يشرفنا، sinon رانا كندير التوصيل لجميع المدن فين ما كنتي كتوصلك ال colis ديالك حتى لباب الدار. اليوم الفيديو ان شاء الله غادي يكون spécial على الحويجات ديال العيد، donc يلاه نبداو la vidéo. Alors نبداو على بركة الله في ال collection جديدة، وغنبدا معكم. رانا كنشوف التعليقات ديالكم. غنبداو في العبايات، هي عباية و robe en même temps. الطول ديالها هو متر 39. كنتي طويلة غادي تلبسيها، كنتي قصيرة غادي تنقصيها من التحت لان ما فيها حتى شي حاجة. لابساها مع واحد ال chaussure، ها هو غادي نوريه لكم. هذا راه حتى هو كيجي assorti مع اي حاجة سواغي، اي حاجة فيها des strass فحال هكذا. نقرب لكم بعدا تشوفوا لي ديدات كيفاش كيجيو ديال العباية، كيجيو راقيين، كيجيو مع هاد les rubans، وهاد les rubans تيتقادوا على حساب كما بغيتي تزيريهم. هاد les strass اللي كاينين هنايا وهاد الشيء كله تنبات، هذا تنبات والثوب راه حرير 100%. هنايا انا نزومي لكم باش تقدروا تشوفوا العباية كيفاش كتجي من هنايا. donc شوفوا لي كيجي التنبات ديالها غزال خرافي صراحة. هاد les rayures اللي في العنق ديالها كما كتشوفوا التنبات راه كيجي واصل حتى للرجيلات هنايا، شفتوا شي حاجة اللي راقية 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 بزاف كما كتشوفوا. وانا غادي نجي باش نوريكم ال chaussure كيفاش اللي لابسه في رجيلاتي. انا نزوم لكم على الرجيلات وشوفوا ال chaussure كيفاش كيجي حتى هو، شوفوا كيفاش كيجي. زوميت لكم باش comme ça تقدروا تشوفوا صبيبات، كيجي راقي بزاف. واي حاجة سواغي عندكم تقدروا تلبسوه، واهم حاجة انه مريح بزاف. même تقدروا تلبسوه حتى مع قفيطنات ومع تكشيطه اللي ما كيبغيش les talons، sinon بحال اللبيسات بحال هكا ولا des robes ولا عبايات بحال هكذا. وفي اللبيسه راه كيجي على هذا الشكل، وفيه جوج اللوينات انا نوريهم لكم. هذا هو اللوين الاول اللي هو في البيج، كيجي argenté و beige. اللوين الثاني في هذا الموديل الاسود سيد الالوان. شوفوا ليا كيفاش هنايا، تنظن شوفوا البيج راه باين vraiment باين في الواقع، ولكن في الكاميرا تنظن ان الكحل غادي تقدروا تشوفوا les détails ديالو اكثر واكثر. خليني نهبط نوريكم هنا غادي يبانوا لكم اكثر، mais راه في البيج زعما في الواقع راهم باينين. هانتوما هادشي كلشي راه مخدوم بالتنبات ديال الايد، كلشي الخدمة ديال الايد، لا اللي في اليدين ولا اللي هنا قدام ديال la robe اولا العباية. غادي نرجع اللور باش comme ça تقدروا تشوفوا زعما العباية كيفاش كتجيو لهاد la robe. الطول كما قلت لكم متر 39، تقدروا تنقصوه من التحت ما كاين حتى شي مشكل. والصبيبيط اللي لابسه هنايا هو نفسه الاول اللي وريتكم، غير هذا راه داخل فيه noir. هانتوما انا نزومي لكم باش تقدروا تشوفوا، وشوفوا لي الصبيبيط هكذا كيفاش داير، راه نفس الاول اللي وريتكم هو، غير هذا داخل فيه شو لمسه ديال ال noir. واللوين الاخير في هذا الموديل هو هذا ال gris. راه قلت لكم ال gris ديال تركيا ديما كنقول لكم عجيب، ما كتقدروش تحدوا واش هو gris ولا زرق، لدرجة ان درت له فولاغ. شوفوا كيفاش جا زوين ما بين ال gris والزرق. donc واحد اللون اللي هو عجيب كما كتشوفوا. رجعت باش تشوفوا العباية كيفاش كتجي. العباية راه حرير، هذا راه 100% ipek يعني حرير. شوفوا لي ديدات ديالو عجيبين، وما عرفتش واش لاحظتوها ولا لا، راه لي ديدات مرة كندير البابيون كبيرة وما تنخليش les rubans نازلين، مرة خليتهم نازلين باش comme ça تقدروا تشوفوهم كيفاش كيجيو، فكيجيو راقيين بزاف. donc هيا تبان لكم اليد هنايا، لي ديده راه كاملة اولا الصدر كامل ولي ديده والعبايه كلها مخدومة الخدمة ديال اليد كلها بالتنبات. ندوز معاكم من العبايات les robes les ensembles comme ça رضيو كاع الاذواق. شوفوا لي الموديل كيفاش داير، موديل راقي راقي من ماركة اللي هي راقية راقية راقية، وضروري هذا خصو يكون عند اي سيده، surtout اللي خدامين. تقولي علاش؟ شوفوا لي بعدا العنق كيفاش. شوفوا شهر 12 وشهر 1 الله يعطينا طول العمر كله كيدوز des événements، كله المحجبه مسكينه ما تتلقى ما تلبس. شوفوا لي العنق كيفاش. الصدر كيفاش كيجي ليديدا، كيجي عامر غير هاد النص وهاد النص خاوي comme ça باش ما يجيش داكشي trop chargé. Alors قلت لكم اللي ما دايرينش الحجاب تيكونوا لابسين مانتكين و les robes، والمحجبه مسكينه جالسة ومربعه يديها. شوفوا لي l'ensemble كيفاش كيجي راقي طويل. انا كنشوف راسي في المراية، داكشي علاش كنبقى نشوف هنايا في المرايه. الموديل كبير عليا اول حاجه، وغيبان لكم راه جايني زوين. C'est normal، كنقول لكم الحويجات اللي تيكونوا ماركات تيكونوا عالي الجوده، الثوب ديالهم واعر تيبان زوين، ولكن راه هادو بادين من 44 حتى ل 50، وانا يلاه كنلبس 38. غير هما la coupe ديالهم صغيره، 44 تلبس 42، واللي كتبغي الوفا حتى مولات 40 تقدر تلبسها، 40 42 تلبس 44، ومولات 48 تلبس 50. Sinon راه نعبروا معكم ضروري، راكم عارفين la procédure كيفاش كدوز، واتساب كنعبروا الكتاف والصدر. Donc الموديل كما قلت لكم رائع، اللوينات اللي فيه خليكم معايا باش تشوفوا اللوينات ديالو. كاين هاد الزرق اللي هو زرق انديغو. بالنسبة للوينات اللي فيهم هاد الزرق، شوفوا هذا اللي لابسه راه زرق انديغو، هذا زرق اللي هو زرق عادي، وهذا vert émeraude او الاخضر زمردي. لون كاين السيك في لون كاملين غزالين. شوفوا غير شنو عندكم شنو ما عندكم. السروال طبعا كيجي بلاستيك. هانتوما نقرب باش تشوفوا اللوينات، تشوفوا الفرق ديال هذا اللون مع الزرق اللي لابسه. وهذا غنحاول ما نلبسش لكم كلشي، هو راه نفس الموديل. اللوينات شوفوا غير اللون اللي ما عندكمش ولا اللون اللي مشات عينيكم فيه، sinon راه نفس الحاجه. Alors قلت لكم les tailles، la coupe صغيرة 44 حتى ل 50. الا كنتي كتلبسي 40 ولا 42 راه غتجيك 44. ارجع معكم ال simple comme ça كما قلت لكم رضيو اغلب ديال الناس. Alors هذه عباية chic chic chic، هذه راه حرير حتى هي كاملة حرير، كتجيب جويبات من هنايا. ليديدات ديالها انا نقرب لكم باش comme ça تقدروا تشوفوا، راه فيها واحد ال motif حتى هو غادي نوريه لكم. بالنسبة les tailles هما من 40، من 38 عفوا حتى 44، والثمن ديالها هو 750 درهم. شوفوا لي ليديده كيفاش كتجي، شفتوا الزواقه ديالتها هانتوما، الزواقه ديال اليد هكا كتجي نفسها، كتجي هابطة بها العباية كاملة من هنايا. وليديده راه فيها طريطيقه من هنايا، الا بغيتو تخليوها مسدودة فحال هكا، sinon الا بغيتو تحلوها voilà كتجي محلولة كامله. Sinon بغيتو تسدوها من هنايا تطرقوا عليها باش منين تهزوا يديكم ما تعراش، تقدروا ديروا ليها كما بغيتو. Donc انا نقرب لكم باش تشوفوا حتى السلسلة كيفاش كتجي. كما كنقول لكم هذه قلت لكم راها حرير 100%، même le prix ديالها زعما très raisonnable par rapport ال qualité. شوفوا الزواقه كيفاش زواقه الثوب منها فيها السلسله. ديما كنقول لكم السلسلة ديال الحويجات اللي هكا راقيين تيكون تبارك الله السلسلة اللي هي غليظة صحيحه وكل شيء. وانا نرجع اللور باش تقدروا تشوفوا لي اللبسه كيفاش كتجي مشيكه، العباية مشيكه ديال بصح. من التحت راه كاينه الفتيحه ديالها نتوما كما كتشوفوا، يعني تقدروا تنقصوها en cas جاتكم طويله، sinon ولا كنتي طويلة راه غادي تلبسيها وتجيك هي هذيك. Donc les tailles نعاود نذكركم ب les tailles من 38 حتى 44، وبالنسبة للثمن هو 750 درهم. نعاود نرجع معكم les robes وغادي نوريكم هاد الغوب الرائعة هذه من la marque ديال ارمينا، كتجي فنه. شوفوا لي العنق ديالها، خصكم تشوفوا العنق ديالها في الواقع كيتلألأ، شي حاجة رائعه. كتجي هكا من القدام بهاد les strass، شي حاجة فنه، كتجي بال doublure ديالها. انا نرجع comme ça نقدر نوريكم الطول، راها طويلة الا كنتي طويله، sinon كنتي قصيرة راه ما فيها حتى حاجة من التحت، تقدري تنقصيها عادي. ال doublure ديالها كيجي فحال هكذا من التحت، واللوينات اللي فيها انا نوريهم لكم، واحد اللوينات اللي رائعين. Les tailles ديال هذه راهم من 38 حتى 44، مقاسات اللي هما مضبوطين. وبالنسبة للوينات ديالها هما الموف، راهم بجوج موف، يقدر يبان لكم هذا rose mais هذا راه موف بارد وهذا موف ناصح، حتى شي وحده منهم ما تتخير على الاخرى. شوف كل واحد وشنو اللوين اللي ما عندوش. موديلات اللي غيجيوكم في العيد تقدروا تلبسوهم في هذا العيد، في اعياد الميلاد، في اي مناسبة تقدروا تلبسوهم وغتجيكم غزال. باش نرضي لكم جميع الاذواق غادي نوريكم هاد الغوب حتى هي من la marque ديال ارمينا، غوب اللي رائعه. شحال على قد ما هي simple mais simple. وانا نوريكم الظهر ديالها فيه واحد الموديل واعر، هذا بيج. Beige rosé، beige داخل فيه شوية ال rose، ال beige مع الكاميرا. اليوم راه كنصور لكم ماشي بالتليفون، كاميرا professionnelle، شوية مع البيج ما كتبينوش مزيان، mais la couleur ديالو beige rosé غزاله. تقدروا تنقصوها، ما كاين حتى شي اشكال. حتى هي كتجيب doublure، les tailles 38، 46، مقاسات مضبوطين. الثمن 750 درهم. وانا ندور comme ça تقدروا تشوفوا. عافاك تشوفي معايا زهير، شوفي لي الظهر ديالها واش باين. شوفوا هنايا راه كاين فيها واحد ال broche اللور. اه، باين. باين في الكاميرا. اه. Donc شوفوا لي الظهر ديالها كيفاش كيجي بهاد ال broche اللي غزال بزاف، وكيجيو دوك les rubans نازلين من اللور. Sinon تقدروا تلعبوا ب les rubans كيما بغيتو. هاد les rubans راه تيدوروا القدام، الا بغيتو دوروهم مثلا وديروا بهم شي بابيون هنا غادي تجي غزاله حتى هي. تقدروا تلعبوا بها بزاف، تلبسوها بزاف ديال الطرق. هانتوما voilà، تقدروا ديروها هنايا كما قلت لكم وديروا ruban هنايا، هاد ال ruban ديروا بها زعما بابيون ولا شي حاجة وغادي تجي زوينه. تقدروا ديروها بالطريقة اللي بغيتو، sinon تخليوها مطلوقه غير اللور ومع داك البغوش كتجي يا سلام. فيها جوج اللوينات، كاين هذا اللون الاول اللي هو beige rosé كما قلت لكم، ونختم لكم باللون الاخير سيد الالوان باش تشوفوا. نعاود نذكركم ب les tailles، هما من 38، 46. غوب بالنسبة اللي تيبغي les robes simples. شفتوا هاد البغوش فيها، شوفوا لي ظاهره واش كتبان لهم البغوش. راه نفس الباج، هذا نفس الموديل في الباج، كتبان البغوش. اه. Donc ال broche كتجي هكا اللور الظهر، يجي مع المحجبات وماشي محجبات. الثوب ديالها غزال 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 غزال. وشوفوا ليا ال doublure ديالها، نفس داكشي اللي قلت لكم على البيج كامل، غير هادي في الكحل. يعني اللي تيبغي شي حاجة simple وانيقه وراقيه، déjà نتوما عارفين surtout les robes ديال ارمينا كيخدموهم بواحد الطريقة صراحة اللي هي زوينة بزاف، عندهم الموديلات والديزاينات عجيبين في les robes. Donc حتى لهنا تيسالي la vidéo ديالي. تنظن انني قلت لكم الثمن ديال la robe، هذه ثمنها 750 درهم. سمحوا لي الا ما قلتش لكم الثمن ديالها. Donc حتى لهنا كيسالي la vidéo ديالي. رانا كنصور لكم من 8 الصباح وانا صايمه، صافي كنحس الجهد مشى. حتى لهنا كيسالي la vidéo ديالي. احبكم في الله ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. الرقم ديال التواصل هو كاين في الشاشه، لاي استفسار، لاي طلب، مرحبا بكم. وعواشركم مبروكه ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. بسلام عليكم.